إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. اللهم ارفع عنا غضبك، اللهم ارفع عنا غضبك، اللهم ارفع عنا غضبك. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم اجعلنا في حرزك وأمانك، اللهم اجعلنا في حرزك وأمانك. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم ارحم أمة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، اللهم ارفع عنها البلاء، اللهم ارفع عنها البلاء، اللهم ارفع عنها البلاء. نعوذ بعظمتك يا رب أن تغضب علينا، اللهم إنا نعوذ بك من غضبك، اللهم إنا نعوذ بك من غضبك. اللهم اصرف عنا عذابك إله الحق، اللهم اصرف عنا عذابك إله الحق، اللهم اصرف عنا عذابك إله الحق. اللهم أمن المسلمين في أوطانهم، اللهم أمن المسلمين في أوطانهم، وول عليهم خيارهم، واكفهم شرارهم يا رب العالمين. اللهم أمن المسلمين في أوطانهم، اللهم لا تعذب أمة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، اللهم آمنها في أوطانها، وأصلح أئمتها وأولاة أمرها، واجمع كلمتها على الحق يا رب العالمين. اللهم أعذها من فجأة نقمتك وتحول عافيتك وحلول سخطك يا رب العالمين. اللهم ارفع عنا غضبك يا كريم، اللهم ارفع عنا غضبك يا كريم، اللهم ارفع عنا غضبك يا كريم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نتوسل إليك بلا إله إلا الله، اللهم فاحفظنا بها من الأدواء، وادفع عنا بها كل بلاء يا فاطر الأرض والسماء برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نتوسل إليك بلا إله إلا الله، اللهم ارفع عنا بها البلاء، وادفع عنا بها كل داء، واغفر لنا وارحمنا وارفع غضبك عنا يا رب العالمين. اللهم أعد إلينا الأمن في الأوطان والأمن في الأبدان، وارزقنا شكرك يا